السلام عليكم. عرف عنه بأنه قاضي مصوع الشهير، وهو حجازي الأصل مصوعي الموطن وحنفي المذهب. نتحدث عن القاضي الكبير والعالم الفذ والسيد العظيم سماحة القاضي السيد محمد مسو، والذي ولد في عام 1200 هجرية، والذي يوافق لعام 1786 للسنة الميلادية. ولد بمدينة باتسع أو ما تعرف الآن بمصوع، فقرأ القرآن في مدينته التي أحبها وأحبته، ثم تلقى فيها مبادئ العلوم والأدب، وبعدها انتقل إلى الحجاز لطلب العلم والتفقه في الدين. رجع بعدها إلى مصوع وتلقى القضاء فيها في عام 1815، فكان من أبرز القضاة وأشهرهم، حيث ذاع صيته وكان له أثر واضح وملموس. فقد وجدت له تسجيلات وأحكام بمحكمة مصوع فأصبحت إثراً. وهناك رواية بأن جزيرة باتسع تحولت باسمه، حيث كان الناس يعرفونها بجزيرة مسو على اسم السيد محمد مسو، وسلطاتها تجاوزت القاعات لتنتقل إلى كل مناحي الحياة. والقاضي محمد مسو كان مرجعاً للناس. انتقلت شهرته بين المدن والقرى لمكانته البارزة والكبيرة، فكان الواحد يقول أنا ذاهب إلى القاضي مسو، ثم تحولت أنا ذاهب إلى مسو، حتى تحولت أخيراً وحرفت أنا ذاهب إلى مصوع. كانت هذه رواية المفتي الشيخ إبراهيم المختار. أخيراً توفي سعادة الشيخ محمد مسو في العام 1856 بعد رحلة حافلة وتاريخ مشرف، حيث توفي بمصوع ودفن بها، وله أيضا مسجد باسمه. رحمه الله رحمة واسعة وتقبل منه جهده واجتهاده.